معلومات مهمة عن نفس الماج سيف بقولها في نهاية الحلقة، ولكن مع بداية الحلقة بقول لكم وضع سامسونج وأجهزتهم الجديدة، معالجات هواوي القادمة وقدرتها اللي تتفوق على الباقين، وبالتأكيد مشكلة جوجل والآيفونات الجاية وأجهزة ماك بوك الجاية. صفط الشاحن، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة وأشياء كثير مهمة من أخبار تك بيلز. وأول بأول وبسم الله. أول شيء يبدأ بجوجل، وطلعوا تصريح بناء على البيكسل 5 والمشاكل اللي بانت لبعض المستخدمين والفجوة اللي موجودة ما بين نفس الشاشة وبين جسم الجوال. أشواء وصل الجهاز وأموره طيبة، فالحمد لله ما تعرضت لهذا الأمر. لقيت إنه الشاشة بكامل حوافها أمورها كويسة، فما في أي جاب. بس انه التصريح اللي قالته جوجل قالوا انه نفس الفراغ اللي موجود مع بعض المستخدمين اللي طلع ما بين الشاشة وما بين نفس جسم الجوال، هذا الفراغ شيء جدا طبيعي مع نفس التصميم، وايضا ما حيأثر على قابلية المقاومة حقة الماء والغبار، المعيار اللي نفس جوجل حطته على الجوال. فهنا كأنهم اكدوا للمستخدمين اموركم تمام، كل شيء تمام، صح ما عرفنا نركبه كويس ونلصقه صح اموركم طيبة وعادي عادي. لا تكبروا الموضوع يا اللي شروا الجهاز بفلوس كثير. تخيلوا كل الشركات ترد علينا كذا، يا لما الله كان وضعنا الله يستر غريب. يوم 6 نوفمبر بداية الطلب المسبق لأجهزة الايفون 12 ميني والايفون 12 برو ماكس. الأغلفة وصلتني وتبين الأغلفة أنه في فرق واضح ما بين الميني والبرو ماكس، وأيضا بالتأكيد ما بين الجهاز الأساسي اللي موجود اللي هو ال 12 و12 برو اللي يتشاركوا بنفس الحجم والتصميم بالضبط. فنلاحظ أنه كيف الفرق مع نفس البرو ماكس، وأيضا الحجم اللي بصراحة حق المفروض الميني اللي حيكون رايق. جهاز الميني وتوفره في السوق أكيد حيكون في الأسبوع اللي بعده مع البرو ماكس، ونتكلم على يوم 13 نوفمبر بإذن الله. إذا حاطين بخاطركم أحد هذه الأجهزة لا تستعجلوا، في محتوى كبير بيجي عنهم بيوضح لكم أحجامهم أشكالهم مش الفروقات الأساسية، لأنه أيضا في فرق قد يعني فئة من الناس ما بين ال 12 برو وال 12 برو ماكس، وبوضحه بإذن واحد أحد مع المحتوى اللي بيجي. على سيرة المحتوى، ترى شفتوا حلقة الأخبار ما هو تجي يوم اثنين ويوم جمعة أو يوم خميس بالليل اللي هو دخلت يوم الجمعة، فنتكلم عن الحلقتين دائما بهالوقت. الأسبوع الجاي استثنائي، أنا بغير الجدول كذا لأسباب في خاطري موجودة، فالحلقة الجاية بتكون يوم الأحد، فخليكم مشتركين ومفعلين التنبيهات لأنه فيها شيء مجنون هذيك الحلقة. الشاشة القابلة لللف من نفس LG قادمة، وبالفعل نتكلم على LG Rollable، الاسم اللي LG قدمت عليه في الاتحاد الأوروبي المخول لهذه الأمور. نتكلم على جهاز قادم في السنة الجاية، الشاشة حقته تلف، فهنا مبدأ جديد. وعلى فكرة يلا لك الحمد أيضا وصل ال LG Wing، فتوقعوا محتوى كبير منه. وش كمان واضح أنه وصل لتك بيلز، أيضا نتكلم على بلاي ستيشن 5. وهنا أقدر أقول أن البلاي ستيشن 5 حمل معاه عتاد جدا كويس ورايق. هذا العتاد يتشارك فيه ما بين النسخة الرقمية والنسخة صاحبة القرص البلوراي. كل الأشياء الداخلية نفس الشيء، قدرات التوسيع على المساحات الداخلية أيضا نفس الشيء. كل الأجهزة قادرة على محتوى ال 8K، وأيضا قادرة على ألعاب 4K 120 إطار في الثانية، أو نقدر نقول حتى مع شاشات ال 120 هرتز. الكيبل اللي موجود في نفس العلبة تأكدت منه مع اكس بوكس وشاشة تسوي نقدر نقول تقصي لنفس الكيبل، وقدرته لقينا أنه قدرة الكيبل 120 هرتز. فهذا الأمر يأكد لنا أنه الكيبل اللي موجود في نفس الكرتون حق البلاي ستيشن هو 2.1 وليس 2.0 حسب هالاختبار اللي أديته. عسى يا رب أنه بالفعل كانت القراءات واقعية من الشاشة اللي استخدمتها ومن نفس الإكس بوكس. تخيلوا أختبر كيبل البلاي ستيشن على الإكس بوكس، ولكن على أساس أنه أكد الموضوع. أيضا مع البلاي ستيشن الجديد أكيد في عندكم مكتبة جديدة من الألعاب بتجي بتصدر لكم كلاعبين ومحبين البلاي ستيشن. هذه المكتبة تتشارك في كثير من الأمور مع التقنيات الأساسية اللي موجودة في البلاي ستيشن، وكل شركة تطوير ألعاب بتحاول تظهرها. زي لو تكلمنا على تقنية الري تريسينج، ال HDR، وإمكانيات أخرى قادر عليها هذا الجهاز. هل الكل محتاج بلاي ستيشن 5؟ أبدا لا، مو بالوقت الحالي، لأنه لو تكلمنا على الأسماء اللي أنت تشوفوها أمامكم، هذه العناوين الحالية قد تعني البعض ويمكن ما تكون أساسية لبعضكم. أيضا لو عندكم نفس البلاي ستيشن 4 وعندكم إمكانية ال 4K وقدرات كويسة قاعدة تعطيكم إياها الألعاب في هذاك الجهاز، ليش تغيروا كامل منظومة الشاشة مع البلاي ستيشن 4؟ يمكن لما تجي عناوين كويسة ساعتها تكون كفيلة
نقدر نقول تعطي حجة أقوى للتغيير البلاي ستيشن 5. وما ننكر جهاز قوي وجيل جديد، وبنفس الوقت عندنا إصدار جهاز الإكس بوكس سيريس إكس الأخ الأكبر والأقوى للسلسلة الجديدة والجيل الجديد من أجهزة إكس بوكس. مقارنة ما بينهم جاية، فوش الأشياء اللي ودكم تعرفوا بين هالأجهزة؟ أبشروا بالعيون إن شاء الله بشتغل هالمحتوى، أنتوا قولوا لي وش تبون وبإذن الله بيتم. معالجات هواوي تثبت نفسها بالكيرن 900. هذا المعالج اللي قدر يجيب سكور جدا عالي، أو نقدر نقول رقم جدا عالي مع اختبارات الجيك بنش. اختبارات جيك بنش زي المصطلح اللي تطلق على كرف الجهاز، يعني كأنه السيارة حطيناها في المضمار وأخذت التسارع حقها بالكامل، وعملية اختبار التسارع نسميها في الجوالات بنش مارك. فقراءات البنش مارك اللي صارت على الجوال مكنت قدرة عالية لمعالج ال900، سلسلة ال900 وال900 اي، السلسلتين الجديدة من نفس هواوي. نتكلم على ترتيب مرة عالي قدر يحققوا هذا المعالج، تفوق بشوي على معالج الكوالكوم سناب دراجون 875. وهنا أجي برضو لموضوع ثاني مهم من مبدأ الوعي التقني. لو تكلمنا على هالمعالجين هذول يعطوا أشياء جدا خرافية، وأيضا يمكنوا تقنيات جديدة زي ال 8K، عدد إطارات أكثر في التصوير، وقدرات شحن أحسن، وقدرات أيضا نقدر نقول كاملة في الذكاء الاصطناعي أحسن في الأجهزة اللي بتتبنى هالمعالجات. هذا لا يعني أنه كل واحد يبحث على هالمعالجات كصيت أساسي، لأنه يمكن ما يستفيد الشخص من كل قدرات هالمعالجات إلا جزئية منها. فدائما قيموا احتياجات. سامسونج ما زالت متربعة على عرش أكبر صانع جوالات في العالم، ونتكلم على المرتبة الأولى، وعندهم كميات ضخمة من الجوالات يبيعوها. المرتبة الثانية هواوي، المرتبة الثالثة صارت شاومي، والمرتبة الرابعة نتكلم على أبل. بس أرجع لي سامسونج، الربع الثالث لعام 2020 أنجح ربع لهم في هذه السنة، شملت انتعاش بعد نقدر نقول الأحداث كبيرة البدائية اللي صارت مع الجائحة، وبالتالي سامسونج قدرت تبيع أكثر من 80 مليون جهاز في الربع الثالث من 2020. هواوي قدرت أيضا تبيع أكثر من 50 مليون جهاز في نفس الربع الثالث من عام 2020. الأرقام هذه إيش تعلي لنا؟ تعلي لنا أنه في انتعاش في سوق الجوالات الذكي، ما زال في قدرة بيع وإمكانيات بيع عالية، وما زالت الشركات تحقق أرباح. فيمكن في حجة جيدة لعدد الجوالات والأجهزة اللي طلعت هالسنة. يا جماعة ملاحظين كل شركة كم قاعدة تطلع جوالات؟ وعلى سيرة الأجهزة الجديدة، خليني أقول لكم أن الجالكسي S21 السلسلة الجديدة من نفس الجالكسي يمكن المتوقع الإعلان عنها يكون في بداية سنة 2021، يعني بعد حوالي شهرين إذا مو أقل. نتكلم على مؤتمر متوقع من شركة سامسونج في 14 يناير. من خلال هالمؤتمر بيعلنوا عن السلسلة الجديدة اللي تشمل ال S21 ال S21 Plus وأيضا ال S21 Ultra او بلس الترا، لا هذيك هواوي اللي تسوي برو بلس صح. المهم نتكلم على هالثلاث جوالات، ايضا في امكانيات اجهزه اخرى تطلع من سامسونج زي سماعات الجالكسي بادز بيوند. بادز بيوند هي الجيل الجديد من البادز بلس، مو بادز لايف كلا، لا نتكلم عن الجيل اللي قبل البادز بلس. هذه البادز بلس اللي تكمل العزل الكامل للأذن من ناحية الصوتيات، هذه نتكلم عليها اللي في لها خليفة، حيكون هالخليفة تطلع في نفس المؤتمر حق ال S21. معليش صدمة بالنسبة لي أن المؤتمر يقدموه بالطريقة دي. كنا في العادة المؤتمر نحضره نهاية فبراير بداية مارش. يمكن وضعهم لهذا المؤتمر بداية السنة لتدارك السنة من بدايتها. وأيضا نعرف أنه CES المؤتمر العالمي اللي كان يأخذ زخم كثير من الإعلام وكان يبدأ من أول أسبوع إلى ثاني أسبوع من يناير ما هو موجود، فبالتالي في إمكانيات ضخمة حتصير لسامسونج. ويوم أقول ما هو موجود نعني أنه المؤتمر صار رقمي، بدل ما كل الكوكب حق الأرض يروحوا لنفس لاس فيغاس أساس يحضروا المؤتمر اللي كثير غطيت لكم إياه. سنة قاعدة تتغير قبل ما تبدأ حتى من ناحية أسلوب الجوالات والأجهزة، فجاي أجهزة كثير. فإذا ما أخذتوا قرار على S20 وكان ودكم فيه، اعرفوا أنه يمكن في جهاز أقرب لكم من ال S20 S21. يمكن يكون في حجة كويسة سامسونج تعطيها لكل المستخدمين مع إزالة سلك السماعة من نفس العلب حقتهم في الأجهزة القادمة، إنهم يعوضوهم بسماعة لاسلكية نفس البيوند اللي أنا تو ذكرتها والجيل الجديد من الجالكسي بادز بلس. يمكن تكون هذه السماعة اللي تيجي مع علب الأجهزة الجديدة اللي يتم إزالة السماعة السلكية منها. لو صار هذا الأمر أحسه ذكاء جدا جميل من سامسونج، منها قدروا يدفوا سماعات لاسلكية حقتهم أكثر في السوق، وأيضا قللوا من سماعات السلك اللي موجود في العلب، مع قناعة من المستخدم أنه بيشتري جهاز وبيحصل على الشيء الكامل والراقي مع هذا الجهاز. ولكن ملاحظة،
صار عندنا طلب مسبق في المملكة العربية السعودية على النوت 20 والنوت 20 الترا، فيوم جاء مسألة الطلب لقينا انه اللي يطلب الالترا بيحصل على سماعات هدية مع الالترا، وتكون السماعات طبعا غير السماعات السلكية اللي في العلبة، حتكون السماعات البادز لايف اللي هي اخرهم ارقاهم احسنهم من سماعات لاسلكيه. واللي ياخذ النوت 20 اللي يظل فوق $1000 سعره بيحصل على البادز بلس. هنا انا ما الاقيها عدل، الفرق ما بين السماعتين هذول سعريا ما يتجاوز $50، فليش يتميز اصحاب الالترا اللي دافعين فوق $1500 عن اصحاب النوت اللي دافعين اقل من $1500 بشوي وما يحصلوا على نفس السماعه؟ فأتمنى إذا طبقت سامسونج هذا الأمر على سلسلة الاس 21 وظنتي إنه الاس 21 بلس والاس 21 الترا هم اللي بيحصلوا على هالأمر، يكون نفس نوع السماعات الجديدة تصدر معاهم، ولا وش رايكم؟ تتفقوا معي ولا؟ والحين انتقل لشركة ابل واللي بالفعل لهم مؤتمر قادم في 10 نوفمبر. هذا المؤتمر متوقع يكون عن معالجات الارم حقتهم المخصصة اللي هم يبنوها لمنظومة اللابتوبات اللي حيتم الاعلان عن بعض اجهزتها. متوقع يكون في عندنا ماك بوك اير جديد، متوقع يكون في ماك بوك برو نسخة 13 وايضا نسخة ال 16 انش للشاشات. الحين نتكلم على هذه الاجهزة ومعالجات الارم من خلالها ابل بتقدم قدرة جدا عالية. هذا الامر جدا مهم لانعاش اجهزة ابل، بالذات انهم يقللوا من اعتمادهم على انتل وبالتالي يصنعوا معالجاتهم الخاصة زي ما هو الامر صاير مع ايفوناتهم، وكذا تصير لابتوباتهم تعطي اقصى القدرات اللي تم تضبيط السوفت وير والهاردوير لها من نفس الصانع، على عكس الامر اللي يصير من انتل وايضا كوالكوم لو اخذناها من قطاع جوالات. برضو خليني اوضح انه مع اطلاق الاجهزة القادمة نتكلم على الايفون 12 ميني والايفون 12 برو ماكس، في بعض الكونسيرنز، بعض الاشياء اللي في خواطر الناس من ناحيه الاجهزه واحجامها. ايضا تقنيه الماج سيف، تقنيه الشحن اللاسلكيه اللي معها الاجهزه، يمكن يجي تساؤلات. احد التساؤلات كانت عن قدره شحن نفس الماج سيف للايفون 12 ميني، واللي تبين انها 12 واط على عكس باقي السلسله اللي تحصل على 15 واط مع الماج سيف. الامر الثاني لازم اوضحه انه مع شرائكم للماج سيف موضح خلف العلبه انه لازم تستخدموا شاحن 20 واط وما فوق عشان تحصلوا على افضل قدره شحن لاسلكيه مع هذا الجهاز. طبعا عارفين في قدره مهدره من ناحيه ال5 واط اللي حتروح مثلا على موضوع الشحن اللاسلكي. الامر الثاني اللي لازم نوضحه انه اذا ما استخدمتوا راس ال20 واط يمكن ما تحصلوا اصلا على قدره ال15 واط. فكل اللي اشتروا الماج سيف الشاحن اللاسلكي تاكدوا من انكم تستخدموا شاحن 20 واط حسب طلب ابل للحصول على قدرة ال 15 واط مع جوالات ال 12 برو و12 برو ماكس لاحقا باذن الله. جهزوا نفسكم، الاسبوع القادم استثنائي، يبدأ بحلقة اخبار وينتهي باذن الله بحلقة اخبار وكمية فيديوهات بينهم مو طبيعية. احنا علينا نسوي الجهد وانتم مو مطلوب عليكم ابدا ولا شيء، ولا تدفعوا حاجة ولا شيء، استمتعوا في المحتوى. اذا حبيتوا تشاركونا في لايكات، اذا حبيتوا تشتركوا في القناة، اذا حبيتوا تفعلوا التنبيهات، الله يبارك لي ويبارك لكم، وايضا الله ينفع بنا اجمعين. كل الاجهزة اللي بتطلع الاسبوع الجاي لا تتسرعوا بشرائها كلها ابدا، قيموا احتياجاتكم ومن ثم اتخذوا القرار. رب العالمين انعم علي انه شغلتي هالشغلة، فكثير اجهزة تشوفوها معي. هذا لا يعني انه انا قاعد اشتري اول باول فقط لمحبة الشراء، هذا مجالي، هذا صناعة المحتوى حقتي. فانتوا لا، خليكم اذكى من كذا، خليكم جدا محترفين مع تقييم احتياجاتكم ومن ثم اتخاذ قرار الشراء. والله يبارك لكم يا رب العالمين، واشوفكم على خير. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن الله.